السلام عليكم جميعا. اليوم في عنا درس مهم جدا لكل مهتم في البيانات النقطية الراستر داتا الخاصة في نظم معلومات الجغرافية الجي اي اس. يتم استخدام الراستر داتا في خرائط الأساس أو مخرجات لكثير من أدوات التحليل، لذلك هذا الدرس مهم جدا لاكتشاف الراستر داتا. سيتم شرح أساسي ومقدمة بسيطة عن هذه البيانات النقطية الراستر داتا، وبعد ذلك كل شخص يتابع هذا الدرس يمكنه أن يصبح خبير في البيانات النقطية راستر داتا بعد متابعة هذا الدرس. نبدأ الشرح من هذا المقال الموجود رابطه في وصف هذا الفيديو. مهم جدا قراءة هذا المقال. إذا الراستر داتا البيانات النقطية، في عنا صورة بتوضح لنا هذا النوع من أنواع البيانات. ندخل على هذه الصورة للتوضيح أكثر. عندنا مثلا الراستر بتمثل من خلال حجم الخلايا، في عندنا نهر بالإضافة لأشجار. عند تمثيل هذه الطبقات الأشجار والأنهار على بيانات الراستر، بنلاحظ إنه مثلا رقم 1 بعطينا أنهار، ورقم 2 الأشجار. لكن المربعات اللي ما فيها قيم للخلايا هاي تعتبر نو داتا. طبعا مصطلح النو داتا راح يتكرر كتير لكل مستخدم أو لكل مهتم في مجال الراستر داتا. نرجع على المقال. في عندنا بيانات نقطية راستر ومتجهة اللي هو الفيكتور، وبيانات الجدول. طبعا البيانات النقطية الراستر داخل بيئة برامج الار جي اس مكانية. المقصود في المكانية يعني إلها مكان أو موقع على سطح الكرة الأرضية. تعتبر هذه البيانات خريطة أساس. طبعا إذا إحنا كيف نحصل على خرائط الأساس، نقدر نضغط هنا بنقلنا على مقال بيحكي كيف نحصل على خرائط الأساس داخل برنامج الأرك ماب. طبعا خرائط أساس لكل مشاريع الجي اي اس، ومن خلال المعالجات الجغرافية والإرجاع الجغرافي يعني الإسناد الجغرافي نضبطها بالشكل الصحيح. أيضا يمكنكم الاطلاع على طرق الإرجاع الجغرافي. من هنا نضغط بعطينا مقال بيحكي عن الإرجاع الجغرافي. أما البيانات المتجهة الفيكتور بيتم حصول عليها من أعمال المسح الميداني أو من بيانات النقطية اللي هي الخرائط. طبعا من خلال الرقمنة الديجيتايزنج بيتم رسم هذه البيانات والتعديل عليها وإضافة البيانات في الاتريبيوت تيبل. أما بيانات الجدول التيبل طبعا غير مكانية. طبعا الفيكتور والراستر مكاني يعني له موقع على الكرة الأرضية ونظام إحداثيات. أما الجدول يعتبر وصفي غير مكاني، يعني ما في له مكان على سطح الكرة الأرضية، لكن بتكون من أعمدة وصفوف أو من حقول فيها بيانات معينة. طبعا نحصل على التيبل من خلال تحويل ملفات الإكسل أو من خلال مخرجات أدوات التحليل، مثل أدوات تحليل الستاتستكس الإحصائيات. بالإضافة يمكن تحويل جدول بيانات أي طبقة سواء كانت فيكتور أو راستر ونحولها إلى جدول. في هذا المقال سيتم شرح كل ما يتعلق عن البيانات النقطية كمقدمة أساسية. من بعدها أي واحد بيقدر إنه يتعمق أكثر في البيانات النقطية. طبعا تتميز البيانات النقطية الراستر بحجم الخلايا، وكل ما كان حجم الخلية قليل بتزيد الدقة والوضوح والفهم. لذلك أي صورة جوية أو فضائية أو خريطة مدخلة إلى البرنامج يتم ذكر الدقة مقارنة بحجم الخلايا. يعني أنا ما أجي أحكي مثلا صورة جوية 10 متر، صورة جوية 10 سنتي. مثلا في عنا إحنا صورة جوية دقتها 10 سنتي موجودة في هاي المنطقة. ننتقل إلى الأرك ماب للتوضيح أكثر عن حجم الخلايا. إن هاي المنطقة لو عملنا زوم أكثر، بعدها نروح على هاي المنطقة، بنلاحظ إنه الصورة الجوية لما نكبرها كثير بيظهر عنا خلايا أو بيظهر عنا بيكسل. طبعا الخلايا بتكون منتظمة ومرتبة بشكل منتظم كثيرا. كيف يعني؟ إنه حجم الخلية منتظم، يعني الأبعاد بتكون منتظمة. يعني هاي مثلا 10 سنتي. لو اجينا قسنا الخلايا، هاي نطفي بس هاي الطبقة، بنلاحظ حجم الخلايا. لو اجينا على القياس من هاي المنطقة لهاي المنطقة، بنلاحظ 10 سنتي. من هون لهون 10 سنتي. هذه دقة هاي الصورة الجوية 10 سنتي. بالإضافة لو وضعنا نقاط بين كل نقطة ونقطة
أيضا بكون عندنا 10 سنتي. ولو في عندنا نقط في وسط هذه المربعات أو هذه الخلايا بهذه الطريقة، في عندنا بالوسط تماما عندنا أيضا المسافة 10 سنتي. هيك احنا بنقدر نعرف دقة وضوح البيانات النقطية الراستر داتا. في عندنا مثال آخر غير الصورة الجوية، في عندنا خارطة لأفضل الأماكن. على سبيل المثال لو رحنا على هاي المنطقة، أنا أيضا قمت برسم الخلايا للتوضيح. نعمل زوم، نغلق هاي الطبقة، بنلاحظ هون الخلايا. لو قسنا الخلايا من هون لهون هاي عطانا 2 متر. إذا هذه البيانات النقطية اللي عندنا اللي بتعبر عن أفضل الأماكن دقتها تساوي 2 متر. بهاي الطريقة نقدر احنا نعرف دقة كل صورة أو كل بيانات النقطية. نرجع على المقال. في عنا أنواع الصورة النقطية الراستر ايمج. تتكون الصورة النقطية من مجموعة من الخلايا البكسل كما تم ذكره، يعني مربعات منتظمة ومرتبة حسب الصفوف والأعمدة التي تتكون منها الخلية. لذلك كل خلية بتحمل قيمة أو أكثر بتمثل معلومة معينة، مثل خلايا النموذج الارتفاع الرقمي مثلا. كل خلية في الارتفاع الرقمي بتعبر عن ارتفاع معين، والخلايا الموجودة في الصورة الجوية أيضا كل خلية بتعبر على منطقة معينة أو على قيمة معينة. لذلك عندنا البيانات النقطية لها عدة أنواع، ومن أهم هذه الأنواع أنواع الصور النقطية في عندنا الصور الجوية Digital Aerial Photograph، طبعا من خلال تصوير منطقة جغرافية من خلال الطائرة، مثلا التصوير من خلال طائرات الدرونز اللي بتكون بدون طيار. وفي عندنا صور الأقمار الصناعية الإيميجري فروم ساتلايت، اللي هي بتكون مصدر الصورة من الأقمار الصناعية، وبتم أخذ أكثر من صورة بفترات زمنية مختلفة بشكل مستمر ولأهداف كثيرة. أما الصور الرقمية الديجيتال بيكتشر بتم إنتاجها من خلال البيانات المتجهة الفيكتور داتا. يعني أنا ممكن يكون عندي طبقة نقطية فيها ارتفاعات، من خلال الطبقة النقطية اللي فيها ارتفاعات بقدر أحصل على نموذج ارتفاع رقمي، ومن ثم أقوم بإخراج خرائط للميول والانحدار والظلال ومدى الرؤية وغيرها من أنواع الصور الرقمية. أما خرائط المسح الضوئي وهو النوع الرابع السكانر مابس، يعني أي خريطة ورقية قمت بإدخالها على الماسح الضوئي السكانر، ومن ثم حوسبتها على جهاز الكمبيوتر أو الحاسوب، ومن ثم نقلتها على برنامج الارك جي اس، تحديدا الارك ماب مثلا، وعملت عليها إرجاع جغرافي جيو ريفرنسينج عشان تصير مطابقة للواقع من حيث القياسات والمكان الجغرافي. بعدها أنا بقوم برقمنة هاي الخارطة واستخراج طبقات من هاي الخارطة داخل قاعدة البيانات الجغرافية، وإذا إدخال الطبقات الخريطة الورقية إلى قاعدة البيانات الجغرافية، هاي العملية تسمى ديجيتايزنج الرقمنة. عندي أنا خارطة فيها حدود بلد، فيها قطع أراضي، فيها عدد أعمدة الكهرباء مثلا، عندنا مثلا طبقة للمباني، طبقة للشوارع. هدول الطبقات استخرجتهم من خارطة ورقية معالجة جغرافيا وضعتها داخل قاعدة البيانات الجغرافية. هيك أنا بستفيد من خرائط المسح الضوئي. أما بالنسبة لماذا تمثل البيانات النقطية الراستر داتا، شو بتقدر تمثل لنا؟ جميع البيانات النقطية بتمثل الظواهر والمعالم والميزات الجغرافية الموجودة بالكرة الأرضية، مثل المعالم الجغرافية الواضحة بالتصوير سواء كان جوي أو من أقمار صناعية. كيف يعني؟ لو رجعنا على الصورة الجوية، نعمل زوم لكل هاي الصورة الجوية. إذا عندنا هاي الصورة الجوية مثلا، لو عملنا زوم على مكان معين، احنا من خلال النظرة الأولى نقدر نميز إنه هون في عندنا مدرسة. إذا من خلال المعالم الجغرافية الواضحة يعني نقدر نعرف إنه في عندنا مدرسة، في عندنا منطقة زراعية، منطقة مبنية، والمسطحات المائية. بكل بساطة مثلا هاي في عندنا هون منطقة زراعية، من خلال الصورة الجوية ميزت إنه هاي منطقة زراعية. أيضا تمثل بيانات النقطية بيانات التربة من خلال مخرجات الاستشعار عن بعد. يمكن الحصول على البيانات التربة من أي منطقة جغرافية مطلوبة من خلال الاستشعار عن بعد. أيضا الغطاء النباتي الإيميج كلاسيفيكيشن
لمنطقة معينة بقدر أوصل لخصائص الغطاء النباتي في هاي المنطقة. طبعا في عنا شريط في الارك ماب اسمه Image Classification. أنا من خلال هذا الشريط باجي بحدد عينات معينة، مثلا المناطق اللي هون برسم بهاي الطريقة. هاي أنا رسمت منطقة زراعية، بروح على منطقة ثانية، هاي المنطقة أيضا برسم فيها مربع عينات. بضل أخذ عينات لكل منطقة بتجمع فيها خصائص معينة. بعديها أنا بعمل دمج لهدول العينات. يعني أنا بقدر أروح على هذا الصندوق وبجمع الثلاث عينات اللي أنا كنت برسمهم وبعملهم ميرج، وبسميهم مثلا منطقة زراعية. بنفس الطريقة برسم الشوارع، وبنفس الطريقة برسم أيضا المباني وجميع المعالم الموجودة في الصورة الجوية. بعدها بقوم بأعمال تصنيف لهدول العينات والوصول إلى خريطة للغطاء النباتي في أي منطقة مطلوبة. أيضا تمثل البيانات النقطية الارتفاعات من خلال نموذج ارتفاع رقم الدم Digital Elevation Model، يمكن الحصول عليه من طبقة نقطية تمثل مناسيب الارتفاع، أو من خلال مخرجات الاستشعار عن بعد مثل استيراد البيانات من جوجل إيرث. مثلا أنا في عندي طبقة نقطية موجودة عندي هون. من خلال هاي الطبقة النقطية الموجودة عندي حق الخاص في الارتفاعات، هاي 827 و 826. من خلال هاي النقط بقدر أنا أحصل على بيانات نقطية بتمثل لنا الارتفاعات اللي هو الدم. طبعا هناك الكثير من البيانات التي يمكن تمثيلها من خلال البيانات النقطية، لكن نكتفي بهذا القدر من البيانات. في عنا طرق لعرض البيانات النقطية من خلال قيم الخلايا. في عنا بيانات متصلة، في عنا بيانات متقطعة. طبعا من وين عرفنا هاي أنواع البيانات؟ لو رحنا على أي راستر داتا نعمل عليه رايت كليك وبروبرتيز وبنروح على الديسبلاي. في عنا هون الخيار بيحكينا مثلا هي أول خيار خاص في الديسجريت داتا اللي هي البيانات المتقطعة أو الغير متصلة، والكونتينوس اللي هي المتصلة. طب هلا شو الفرق بين هدول البيانات المتصل وغير متصل؟ نرجع على المقال. عندنا البيانات المتصلة مثل خرائط الارتفاعات الدم، وخرائط درجات الحرارة، والخرائط الموائمة المكانية. بيتم استيراد هاي البيانات من خلالها تم إنشاء هذول الأنواع من الخرائط من خلال طبقة نقطية. طبعا بين كل نقطة ونقطة في عندنا مسافة معينة يمكن أن تكون منظمة أو غير منتظمة. كيف يعني؟ لو رجعنا على طبقة النقط الخاصة بالارتفاعات بنلاحظ مجموع النقط بشكل غير منتظم. يعني المسافة بين هاي النقطة وهاي النقطة 22 متر، لكن من هاي النقطة لهاي النقطة 33 متر، ومع أن هون مثلا المسافة 42، أن هاي النقطة اللي فوق 52. فهون في عنا توزيع غير منتظم للنقاط. فبنلاحظ في يعني بين هاي النقطة وهي النقطة في فراغ، ما في داتا، ما في بيانات. فمن خلال عمليات التحليل اللي هو بتم ملء القيم الغير معروفة البيانات اللي هي المناطق الفراغ، المناطق هاي الفارغة بتم ملئها بالبيانات بناء على النقاط المحيطة في المناطق اللي فيش فيها بيانات. طبعا هاي العملية اسمها إقحام اللي هي الانتربوليشن. لو رحنا على هاي الصورة، هاي الصورة موجودة في الارك تول بوكس. بنلاحظ انه عندنا عمليات تحليل الانتربوليشن خاصة بال 3D Analyst Tools، وايضا في عندنا في صندوق السبيشال Analyst Tools ايضا موجود عندنا انتربوليشن. طبعا هذول الادوات، طبعا في عندنا 8 ادوات خاصة بالانتربوليشن كلها بتعطينا نفس الهدف اللي هي ملء الخلايا الغير معروفة القيم. فلما انا اجي املأ هاي المناطق اللي ما فيها بيانات بهاي الطريقة، هات نكبر السيمبل تبع النقاط، بنلاحظ هاي نعمل في الاستعلام الايدنتيفاي. لو ضغطنا على هاي المنطقة هاي اعطاني قيمة 100، اعطاني قيمة 793 متر ارتفاع. اما النقطة اللي هون 789،
والنقطة اللي هون 794. بين هاي النقطة وهاي النقطة موجود عندنا داتا، تم ملء هذه الداتا بناء على الأدوات الانتربوليشن. لذلك الانتربوليشن مهم جدا جدا للوصول للبيانات المتصلة. أما بالنسبة للبيانات الغير متصلة أو المتقطعة اللي هي بتعتمد على قيم الخلايا على أكثر من نطاق، يعني بيكون عندنا قيم للخلايا من أكثر من نطاق. عدد النطاقات المتعارف عليه اللي هو الباندز نطاقات، في عندنا 3 نطاقات متعارف عليهم اللي هم الألوان الريد والجرين والبلو، حيث كل لون له قيمة ومجموع 3 قيم بيعطينا خلية، ومجموع الخلايا المتقاربة من حيث القيم تمثل لنا معلم أو ظاهرة جغرافية مثل سطح بناء، مثل شجرة أو جزء من شارع. وتعتبر الصورة الجوية هي أكبر مثال على هذا النوع من عرض البيانات النقطية. لذلك البيانات المتقطعة أكبر حجما من البيانات المتصلة، ويمكن استخراج راستر له نطاق واحد اللي هو بيانات متصلة وجعله 3 نطاقات من خلال أداة التراكب. خلينا نشوف هاي الشغلات على الأرك ماب، خلينا نميز بين هذول النوعين من الراستر. إذا في عنا الصورة الجوية، لو عملنا على أداة الاستعلام على أي منطقة موجودة، مثلا هاي المنطقة، هاي عملنا استعلام، ظهر عنا 3 قيم للخلايا، 200 أحمر و193 أخضر و151 أزرق. أعطانا شكل معين. يعني خلينا نقرب أكثر على نشوف الخلايا، نشوف منطقة أوضح. مثلا هاي المنطقة، هاي عنا احنا هون مرسومة خلية واحدة. لو ضغطنا على أي منطقة بهاي الخلية، هاي الداتا 190 191 159. نفس المربع لو نزلت بمنطقة ثانية، لو رحت على نفس المربع بس رحت على منطقة ثانية، راح يعطيني نفس الداتا. إذا ال3 أرقام هذول بصير لهم قيمة واحدة أو خلية واحدة بتمثل لنا معلم معين. لكن لو رحنا على راستر فيه قيمة واحدة أو نطاق واحد، عندنا هاي الداتا، هاي اللون معروف، يعني مثلا اللون الأخضر، هاي البكسل فاليو رقم 3، وين في لون أخضر بعطينا بس قيمة واحدة 3. أما اللون الثاني هيعطينا رقم 4. هيك احنا ميزنا بين البيانات المتصلة والغير متصلة. إذا أنا كيف بدي أقوم بإخراج بيانات راستر نطاق واحد وأحولها ل3 نطاقات؟ مثلا أنا بقدر أرجع على الأرك ماب، في عنا 3 بيانات أو 3 طبقات نقطية موجودة بهذا الشكل. أنا بقدر من خلال أروح على قائمة الويندوز، بعديها على الإيمج أناليسيز، بقدر أختار ال3 بيانات وأعملهم تراكب مع بعض ال3 على هاي الأداة. ظهر عندي راستر جديد. لو رحنا على الراستر الجديد بنلاحظ صار عندنا 3 قيم، ريد وجرين وبلو. لو رحت على أداة الاستعلام، هاي مثلا أضغط على هاي المنطقة، بيظهر عندي ريد وجرين وبلو، لكن الأصل هاي واحدة من ال3. لو ضغطت عليها بنلاحظ إنه الداتا فقط على البكسل فاليو رقم 1. فأنا لما يكون عندي أكثر من بيانات فيها قيمة واحدة، أو يعني بيانات متصلة من أكثر من مصدر أو لهدف معين، بقدر أجمعهم ويصير عندي 3 نطاقات أو أكثر. أما بالنسبة لاستخدام البيانات النقطية، طبعا بيتم استخدامها في قراءة الأساس كما ذكرنا في بداية هذا الدرس. طبعا البيس ماب هي عبارة عن نقطة بداية لأي مشروع، ويستخدم كمرجع أو خلفية لعرض البيانات. لذلك قراءة الأساس تعتبر توثيق حقيقي لجميع البيانات المستخدمة في المشروع. أكثر أنواع هذه الخرائط هي الصور الجوية والأقمار الصناعية.
والخرائط الورقية المعالجة أنا بقدر أجيب مثلا 20 خارطة أعالجهم وأرجعهم جغرافيا وأخرجهم خارطة واحدة. هاي الخارطة الواحدة اللي طلعت من 20 خارطة تعتبر بيس ماب. طريقة الحصول على البيس ماب، لو رحنا على الارك ماب، رحنا على الاد داتا، نقدر نختار من خلال هذا السهم بيجي عندنا اد بيس ماب واد داتا فروم ارك جي اس اونلاين. لو رحنا على الخيار الاول اد بيس ماب بيظهر عندنا اكثر من نوع من خرائط الاساس. انا بقدر مثلا اضيف خارطة الشوارع او الاقمار الصناعية او الناشونال جيوغرافيك، فعندنا اكثر من نوع من هاي الخرائط الاساس. مثلا الاوبن ستريت ماب، طبعا بظلل على الخارطة الاوبن ستريت ماب مثلا، بضغط على اد بضيف لي. طبعا بيعتمد السرعة، تعتمد السرعة بعد اضافة البيس ماب على سرعة الانترنت وقوة تشغيل الجهاز الحاسوب المستخدم. اما بالنسبة لاستخدامات البيانات النقطية الثانية اللي هي الخرائط الموضوعية راستر ثيماتيك مابس، اللي هي بيتم انتاجها من خرائط عمليات التحليل المشتقة من خرائط الاساس، مثل خرائط استعمالات الأراضي وتحليل الغطاء النباتي، بالإضافة للخرائط الموائمة المكانية. هاي تعتبر خرائط موضوعية. أنا في عندي مثال على الخرائط الموضوعية اللي هو الموائمة المكانية. لو عملنا زوم تو لاير، عندنا اللون أخضر اللي هي مناسب جدا، والأزرق مناسب، واللون الأحمر غير مناسب أو لا ينصح أبدا. أنا كيف حصلت على هاي الخارطة أو هاي الصورة؟ من خلال بيانات راستر مشتقة ومن خلال بيانات متجهة كانت الأساسية. أما بالنسبة للخرائط التمثيل سطح الكرة الأرضية اللي هي الراستر سيرفيس، يتم إنتاجها من خلال نموذج ارتفاع رقم الدم لتمثيل شكل الأرض من خلال خرائط الميول والانحدار ومدى الرؤية وخرائط التحليل الهيدرولوجي، كلياتهم بيقوموا بتمثيل الشكل الحقيقي لسطح الأرض. طبعا الحصول على هذول الخرائط أنا بقدر أروح على ال 3D، انا بقدر اروح على ال 3D Analyst Tool، بروح على بعد على الراستر سيرفيس. عندنا هدول الادوات اللي بيتم اخراج صور نقطية او بيانات راستر بتمثل سطح الكرة الارضية من خلال اضافة نموذج ارتفاع رقمي. يعني مثلا لو بدي احصل على انحدار او الميل في منطقة معينة، بضغط على اداة السلوب مثلا، بضيف الدم، بختار موقع الإخراج وبعدها بنضغط على أوكي، بيظهر عنا بيانات نقطية خاصة بالانحدار والميل. آخر استخدام البيانات النقطية راستر داتا، في عنا استخدام البيانات النقطية من خلال إنشاء حقل راستر فيلد في البيانات المتجهة اللي هي الفيكتور لإرفاق صورة نقطية لكل ميزة أو معلم فيتشرز داخل الطبقات. مثلا أنا عندي هاي الطبقة، بقدر أروح على Open Attribute Table وأعمل حقل جديد واختار نوع الحقل راستر ونسميه اي اسم. بعدها بنعمل اوكي وبنفتح الايديت ستارت ايديت. بعدها بنختار رايت كليك، بضغط على الحقل الراستر بفتح لنا هذا المربع، رايت كليك بعمل لود، بختار مكان وجود الصورة او البيانات النقطية. مثلا هاي الصورة، بنعمل اد ثم اوكي. هيك انا تم اضافة او ارفاق صورة على معلم معين. لو ضغطنا كمان مرة على هذا الحقل بيظهر عنا الصورة اللي احنا ضفناها. نعمل ستوب ايديت، هاي سيف ويس. لو رحنا على هذا المعلم اللي تم اضافة صورة له، نعمل زوم تو لاير على أداة الاستعلام، نضغط عليه، بيظهر عنا في الحقل الراستر الصورة اللي احنا ضفناها بهاي الطريقة. اما بالنسبة لمميزات البيانات النقطية، هناك الكثير من المميزات التي تخص البيانات النقطية الراستر داتا. نذكر أهم هذه الميزات. أول إشي عندنا شكلها بسيط وسهل الفهم، بمعنى لو في عندنا صورة جوية أو خريطة موائمة مكانية، مجرد ما نظر على هذه الصورة الجوية بفهمها بشكل بسيط جدا. في عندنا هون مناطق مبنية، في عندنا هون مناطق أشجار مثلا، عندنا مناطق مزروعة، في عندنا شوارع رئيسية، شوارع فرعية. إذا شكلها بسيط وسهل الفهم وتنسيقها قوي مثل الشبكة. يسهل علينا التحليل المكاني والإحصائي من خلال تقارب قيم الخلايا، بيعطينا معلومات مطلوبة. يعني في عنا مثلا عندنا قيم خلايا متقاربة
تنسيقها بيجي قوي مباشرة، فهذا التنسيق القوي بيسهل علينا عمليات التحليل المكاني والإحصائي. أيضا مميزات البيانات النقطية قدرة كبيرة في تمثيل الأسطح، أيضا خرائط أساس في معظم مشاريع الجي اي اس. أما بالنسبة لاستخدام جدول البيانات الاتريبيوت تيبل يعني للراستر، وخاصة بالراستر اللي بتحمل نطاق واحد يعني البيانات المتصلة، نقدر احنا نستفيد من جدول بياناتها. كيف يعني؟ لو رحنا على الارك ماب، عندنا مثلا خارطة للموائمة المكانية لأفضل مكان لإنشاء مجمع تجاري مثلا. لو رحنا على هذا الراستر عملنا له رايت كليك وأوبن اتريبيوت تيبل، والله في عندنا جدول بيانات. بقدر أضيف حقول أيضا. طبعا الصورة الجوية ما فيها اتريبيوت تيبل، لكن في عنا طريقة بنقدر احنا نضيف اتريبيوت تيبل للبيانات اللي فيها أكثر من نطاق، سيتم شرحه لاحقا. إذا لو رجعنا على خريطة الموائمة المكانية بنقدر نعمل Open Attribute Table، بنقدر أيضا نفتح الإيديت ونحكي مثلا القيم اللي بتحمل رقم واحد تعتبر مناسبة جدا، مناسبة جدا. أما مثلا اللي فيها قيمة رقم 2 مناسب. بعدين بنعمل Stop Edit. فأنا هيك كنت بإدخال بيانات على صورة نقطية، مثل البيانات الفيكتور موجود عندنا داتا وبيانات بقدر أضيف عليهم، كذلك الخرائط النقطية. إذا بعد ما قمنا بإضافة الحقول، فأنا بقدر أستفيد بنهاية الحقول اللي هي جدول البيانات في الحفاظ على المعلومات الموجودة التي تم عمل تحليل أو تصنيف لها. أيضا إضافة هاي الحقول بتساعدنا في دعم المعلومات عن الراستر، مثل كتابة وصف لقيم الخلايا. بعد ذلك بعد ما قمنا بإدخال البيانات بتم عمليات حسابات وإحصائيات على بيانات الموجودة بعد إضافة الحقول، ويمكن إظهارها عند استخدام أمر الاستعلام. يعني أنا لو رحت على الأرك ماب على هاي الخارطة اللي ضفت لها حقل جديد، رحت مثلا على المنطقة اللي عندنا هون وعملت استعلام، فظهر عندي القيمة اللي هي الخلية رقم واحد والحقل مكتوب عليه مناسب جدا. عندنا ملاحظة مهمة في استخدام جدول بيانات الراستر: البيانات النقطية اللي فيها أكثر من نطاق يمكن عمل لها إعادة تصنيف ريكتسيفاي للقيم الخلايا ليتم إضافة جدول البيانات. أنا قبل شوي في الشرح حكيت إنه راح يتم شرح كيف نضيف هاي الاتريبيوت تيبل على البيانات اللي فيها أكثر من نطاق، مثل الصورة الجوية. أنا مثلا في عندي صورة جوية، نعمل زوم تو لاير. طبعا هاي بتتكون هاي الصورة الجوية من 3 نطاقات، لكن ما فيها اتريبيوت تيبل. فأنا بقدر أحول هدول قيم الخلايا ويصير عندنا، وتصير هاي ال3 نطاقات نطاق واحد، يعني تصير من خلايا متقطعة إلى خلايا متصلة. نعمل إعادة تصنيف، نروح على أداة إعادة التصنيف سبيشال اناليست تولز، في عندنا صندوق الريكلاسس. من خلال هذا الصندوق بنروح على الأداة الريكلاسيفاي، نضغط عليها دبل كليك، بندخل هذا الصورة. الأفضل إنه نعمل كلاسيفاي إعادة تصنيف لهدول الخلايا ونخليهم ايكوال بشكل متساوي. يعني نقدر نتحكم بعدد الفئات، هاي مثلا 10 فئات. بعدها بنختار مكان الحفظ، نسميه تي مثلا، نعمل سيف واوكي. انتهت هاي العملية. نقدر احنا نفتح الاتريبيوت تيبل ونلاحظ القيم وعددهم، يعني قيم الخلايا رقمهم 1 و2 و3. مثلا رقم 1 في 541 خلية رقمها 1، عندنا مثلا 17,000 خلية رقمها 2 الفاليو تبعها. بهاي الطريقة بقدر أطفي هاي الطبقة وأشغلها بهاي الطريقة، بنلاحظ التشابه. طبعا هاي الخارطة الصورة الجوية في أدوات خاصة بالكلر ماب بتضيف الألوان المعينة، بيظهر عندنا بهذا الشكل. لكن عشان أحصل على الأتريبيوت بقوم بهاي العملية. أما بالنسبة للأشكال وطرق حفظ وتخزين البيانات النقطية داخل برامج ال ArcGIS، في عنا نوعين: في عنا شكل منفرد وشكل متعدد مالتي.
الشكل المنفرد اللي هو الشكل الأكثر استخداما والأسهل في التعامل، مثل أي صورة جوية واحدة أو خريطة ورقية معالجة جغرافية واحدة أو مخرج أدوات التحليل. وهذا هو الشكل الأساسي الذي ينبني منه باقي الأشكال. يعني الشكل المنفرد هو الشكل الأساسي للوصول إلى الشكل المتعدد. والشكل المنفرد يمكن أن يحتوي على نطاق واحد أو أكثر، وله عدة صيغ مثل التف والجي بي جي وغيرها من الصيغ. مثلا لو رحنا على الارك ماب بنلاحظ هاي الأيقونة الشبكية، هاي بتدل انه هذا النوع او شكل هذا الراستر هو شكل منفرد، صورة واحدة فقط. اما بالنسبة للشكل المتعدد في عنا نوعين: الموزايك داتا سيت والراستر كتالوج. طبعا الموزايك بضم مجموعة من الصور مرتبطة مع بعضها البعض بحيث تظهر كصورة واحدة كاملة، حجمها بيكون أكبر من الشكل المنفرد، ويمكن دمج عدد من الصور بفترات زمنية مختلفة تساعدنا في الاستعلام. وأيضا الموزايك ليس شرط أنه يكون صورة واحدة متصلة، يمكن يكون في عنا أجزاء متفرقة بتكون منتمية لنفس الموزايك داتا سيت. وأيضا تحتوي الموزايك داتا سيت على أكثر من نطاق. أما الكتالوج هي بتتكون من مجموعة من الصور لهم جدول بيمثل كل صورة منفردة في فهرس الكتالوج. يعني موجود عندنا فهرس لجميع الصور المنفردة اللي تم جمعهم داخل الراستر كتالوج. يمكن أن يوصل مثلا 1000 صورة داخل هاي الطبقة، ويمكن استخدامها لعرض الصور المتجاورة المتداخلة جزئيا أو كليا بدون الحاجة إلى إنشاء موزايك. لكن الكتالوج يعتبر شكل قديم جدا، وحاليا يفضل استخدام الموزايك. ليش؟ لأنه الموزايك فيه أدوات تحليل أكثر من الكتالوج. فمثلا في برنامج الارك جي اس برو لا يمكن أن يتعرف على البيانات الراستر كتالوج، لأنه شركة إزري بتعتبره شكل قديم جدا، والأفضل استخدام الموزايك. خلينا نفرق بين هدول الثلاث أشكال الموجودة عندنا داخل الأرك ماب، أو كيف أقدر أنشئهم. أنا مثلا موجود عندي داخل هاي قاعدة البيانات، بقدر أضغط على رايت كليك، نعمل نيو، ونقوم بإنشاء راستر كتالوج. طبعا أنا هون بكتب اسم هاي الطبقة اللي هي الراستر كتالوج، هاي نسميها كتالوج. يمكن اختيار الكوردينيت سيستم أيضا. بعدها نضغط على اوكي. هيك انا قمت بانشاء راستر كتالوج لكن فارغ، لا يوجد بداخله ولا اي صورة. نقوم بانشاء الموزايك على قاعدة البيانات نيو، بعدها موزايك داتا سيت، ندخل الاسم موزايك، الكوردينيت سيستم نختاره، بعدها نضغط على اوكي. اذا في برامج الارك جي اس موجود عندنا 3 اشكال للراستر داتا: كتالوج وموزايك والراستر داتا سيت. بعد ما اقوم بانشاء الكتالوج والموزايك، كيف بدي اقوم باضافة الصور على الكتالوج؟ بنروح على طبقة الكتالوج، بنعمل عليها رايت كليك، بنحكي له لود، اما من خلال داتا سيت راستر او من خلال ورك سبيس. طبعا ورك سبيس يعني مثلا عندي هون قاعدة بيانات فيها 4 صور، فانا بختار هاي قاعدة البيانات انه يضم لي ال4 صور داخل الكتالوج. وعشان اضيف الصور داخل الكتالوج انا بروح على الكتالوج، بعمل عليها رايت كليك، بعديها لود، بقدر اضيف من خلال مساحة عمل اللي هي جيو داتا بيس او من خلال الداتا سيت. لو رحنا على الخيار الثاني بعدها بنختار المكان. بس قبل ما اضيفهم لو رحت انا بس عشان التوضيح اكثر على هاي القاعدة، في عندنا هدول الصور، هاي الصورة الاولى وهي الصورة الثانية. نلاحظ هاي في عندنا جزئين من هدول الصور. هدول الصورتين او هدول البيانات النقطية بدي اقوم بادخالهم داخل الكتالوج. نرجع نعمل رايت كليك على الكتالوج، بعديها على لود والخيار الثاني نختار الصورتين اللي هي رقمها 1 و2، نعمل اد ثم اوكي. بعد انتهاء العملية بتم اضافة الصورتين داخل الكتالوج بصورة واحدة بهاي الطريقة. هاي ضفناهم
كانوا صورتين، الاريا رقم 2 موجود هيك بهذه الطريقة، كانوا لما دمجناهم صاروا صورة واحدة. اما بالنسبة للموزايك، كيف انا بقدر اضيف الموزايك؟ طبعا مجرد ما ضفت او قمت بانشاء رايت كليك وعملت نيو موزايك، ظهرت عندي داخل جدول المحتويات اللي هي الموزايك. بيظهر عندنا 3 طبقات، في عندنا الباوندري والفوت برنت والايمج. طبعا الباوندري بيكون حد جميع الصور اللي تم ادخالهم، اما الفوت برنت اللي هي المناطق التداخل بين هاي الصور، بكون في عندنا اكثر من صورة دخلوا مع بعض، صار في عندنا تداخل بين هذول الصور، فبنقدر نعرف مناطق او اجزاء المتداخلة من خلال هاي الطبقة اللي بيكون لونها اخضر. احنا طبعا نقدر نغير اللون زي ما بدنا. طبعا الايمج اللي هي الصورة النهائية لجميع الصور. عشان نضيف صور داخل الموزايك نعمل رايت كليك، بعدها بنضغط على اد راستر. طبعا احنا نقدر نضيف جي داتابيس كاملة او الراستر داتا سيت. نختار مثلا جي داتابيس كاملة، ونختار القاعدة، نختار قاعدة البيانات اللي اسمها ورك سبيس، نعمل اد ومن ثم اوكي. فانا هيك ضفت جميع الصور الموجودة في قاعدة البيانات، ال4 صور ضفتهم داخل الموزايك. ظهرت عندي بهاي الطريقة. طبعا اللون الاخضر بدل على الاجزاء المتداخلة. طبعا ليش ما ظهرت الصورة الجوية؟ بنكون بعمليات تحليل معينة لإظهار هاي الصور. نضغط على الإيمج، رايت كليك، بعدها بروبرتيز، ندخل على الديسبلاي. في هذا الخيار بنختار إن الخيارات، بنختار خيار بخص نوع البيانات الغير متصلة أو المتقطعة، يعني اللي هو ديسكريت. نختار الخيار الأول ومن ثم أبلاي. بعدها بنروح على السيمبولوجي وبنختار في النوع، ايضا نختار النوع القبل الاخير. بعدها بنعمل على ابلاي ومن ثم اوكي. هيك ظهرت عندنا جميع الصور بهاي الطريقة. يعني لو ضفنا الصور اللي قمنا بدمجهم مع بعض، هي رقم 1، رقم 2، رقم 3، ورقم 4. نطفي هاي الطبقة، والطبقات اللي عندنا هي رقم 4 موجود عندنا في هاي المنطقة، هاي رقم 3، وهي رقم 2، وهي رقم 1. إذا المناطق المتداخلة هي موجودة عندنا احنا هون. فهذا المقصود بالموزايك، تجميع الصور. والأفضل استخدام الموزايك في تجميع الصور أكثر من الكتالوج، لأنه الكتالوج فيه تحليل بسيط، لكن الموزايك لو رحنا على رايت كليك على الموزايك بنلاقي الكثير من أدوات التحليل. عندنا 3 خيارات للتحليل بالإضافة للآد راستر، لكن الكتالوج فيه أدوات تحليل بسيطة جدا، فالأفضل استخدام الموزايك في تجميع الصور. طبعا قبل نهاية هذا الدرس في عنا أمثلة عملية على تحليل البيانات النقطية. أول مثال عملي لفهم حجم الخلايا من خلال تحويل الفيكتور إلى راستر، وبعدها بنستخدم الأمر بكون بالتكبير على أفضل منطقة موجودة لهاي البيانات النقطية. مثلا في عنا هدول البيانات النقطية، في عنا واحدة دقتها 2 متر، وواحدة 10 سنتي، وواحدة دقتها سنتي. طبعا السنتي افضل اشي. لو رحنا على الاتنين متر بهاي الطريقة وعملنا رايت كليك، بنقدر احنا نعمل زوم على افضل منطقة واضحة. وطبعا زوم للتلاير، هاي زوم تلاير، لكن الزوم الثاني ببين لنا اكتر منطقة اكستنت معين، نقدر احنا نشوف افضل وضوح. اما اللي دقتها 10 سنتي، لو رحنا قربنا على اكثر منطقة فيها وضوح. اما الراستر الاخير اللي هو دقته 1 سنتي، انه هو اكثر منطقة فيها وضوح. هاي اول طريقة. نقدر مثلا من خلال نموذج ارتفاع الرقمي نعمل ايضا نشوف افضل منطقة بنقدر احنا نشوف فيها هاي البيانات النقطية. والصورة الجوية كذلك، هاي عندنا هون صورة جوية، ان هاي اكتر منطقة في الصورة الجوية دقتها مرتفعة جدا. ايضا يمكن تحليل البيانات النقطية من خلال الايمج اناليسيز الموجودة في قائمة الويندوز.
لو رحنا على قائمة الويندوز في عنا الايمج اناليسيز، نروح على هاي الصورة الجوية الموجودة عنا اللي هي رقمها اريا 4. لما اضغط او اظللها بفتح عندي جميع هدول ادوات التحليل، وانا بقدر العب في الالوان زي ما بدي واختار الاشي المناسب. بالاضافة انا بقدر اجمع اكثر من صورة مع بعض، بقدر اعمل كليب. مثلا عندنا هاي الصورة الجوية، ايضا بقدر مثلا اروح على الكليب، وقبل ما اكون بعملية القطع بختار اكستنت معين موجود عندي، بعدها بضغط على الكليب بقوم باقتطاع هذا الجزء حسب الاكستنت اللي انا عامل عليه زوم. هي تم انشاء صورة جوية جديدة من عملية الكليب. اترك لكم المجال في اكتشاف جميع هدول التحليل داخل واجهة الايمج اناليسيز. اذا بدي استرجع هاي الصورة قبل التعديل بقوم باغلاقها واضفتها كمان مرة. فمجرد ما انا اضيفها كمان مرة بسترجع الصورة الجوية كما كانت محفوظة. يعني هاي رقم 3 انا بقوم بتغيير الوانها بهذا الشكل. اذا بدي استرجع الشكل كما هو محفوظ بقوم باغلاق هاي الطبقة او بعملها ريموف، بضيفها كمان مرة تنضاف على الشكل اللي هي محفوظة عليه. اما بالنسبة لطريقة اضافة بيانات نقطية فيها اكثر من نطاق مثل الصورة الجوية، من خلال اضافة نطاق واحد او اضافة النطاقات الثلاثة. بمعنى انا لو رحت على اي صورة نقطية، مثلا عندي موجود هاي الصورة، لو كنت باضافتها نعمل زوم تو لاير، هي موجودة عندي هون، انا موجودة بنطاق واحد ما في ولا اي مشكلة. لكن اذا رحت على صورة فيها اكثر من نطاق، مثلا عندي هاي الاريا، عندي الاريا 1 موجود عندي باند 1 وباند 2 وباند 3، فانا بقدر اضيف البندات واحد واحد. يعني هاي اضيف الاول بظهر عندي بهذا الشكل بهذا اللون، هاي بضيف الثاني وهي ضفت الثالث، فطلع شكلها غير صحيح. عشان اضيفها بشكل المطلوب بضيف الملف او الطبقة الاساسية، بضيفها بهاي الطريقة بتظهر عندي بالشكل الصحيح. ايضا من خلال الاد داتا انا بقدر اروح على اي صورة بدي اضيف هاي الطبقة، بظللها وبضغط على اد، لكن اذا ضغطت عليها دبل كليك بقدر اضيف البندات واحد واحد. اما بالنسبة للتعديل عن النطاقات، يعني مثلا انا لو رحت على اي صورة جوية موجودة عندي، لو رحنا على اللون الاحمر مثلا وشلت اشارة الصح الموجودة عندي هون، اختلفت الوان هاي الصورة الجوية. نفس الاشي الاخضر، صارت عندي الصورة الجوية باللون الازرق فقط. اما بالنسبة لترتيب النطاقات، يعني مثلا انا عندي الريد رقم 1 والاخضر رقم 2 والازرق رقم 3. انا مجرد ما اضيف الصورة الجوية اللي فيها اكثر من نطاق بيظهر عندي الترتيب الصحيح. لكن اذا غيرت هذا الترتيب، مثلا الرقم الاحمر، اللون الاحمر اللي هو باند 1 خليته باند 3، اختلفت الوان الصورة. والنطاق الازرق خليته باند 1، تختلف هاي الصورة. فانا هيك غيرت في البندات، فبغير بالشكل الصورة الجوية. نرجع الالوان الحقيقية لهاي الصورة. ايضا لو رحت على رايت كليك على الصورة وبروبراتيز بقدر اغير الالوان من هاي المنطقة. بقدر اعدل على هاي الصورة. مثلا لو رحنا على هذا الخيار، عند اضافة اي صورة جوية الافضل ان نكون بترك هذه الاعدادات افتراضية كما هي موجودة، لانه التعديل على هاي الاعدادات الموجودة عندنا، مثلا لو رحت ضفت انا هاي المنطقة واعمل ابلاي، بنلاحظ انه صار في اشي خطأ على الصورة، فالافضل نتركها زي ما هي. لكن انا يمكن ان اكون بتحسين هاي الصورة الجوية
من خلال الاختيارات الموجودة. أما بالنسبة للفرق بين البيانات المتصلة والمنفصلة اللي هي المتقطعة يعني، من خلال قيم الخلايا. لو رحنا على هاي الصورة الجوية وعملنا على أداة الاستعلام على أي منطقة، بيظهر عندنا الخلية في 3 قيم خلايا: الريد والجرين والبلو. لكن مثلا على هاي الطبقة نعمل زوم تو لاير، بنلاحظ فقط قيمة واحدة. هذا المقصود في الفرق بين البيانات المتصلة والمنفصلة من خلال قيم الخلايا. وهيك احنا وصلنا لنهاية هذا الدرس. بتمنى من الجميع انه اخذ فكرة سهلة وبسيطة عن البيانات النقطية الراستر داتا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.